ما فاتوا 5 سنين وانا نجري مور الوراق باش نسوي الوضعية تاعي هنايا في الغربه. نجري نجري نجري، وين طبطبت باب يتغلق لي، وين طبطبت باب يتغلق لي. الحمد لله يكون هكذا des fois un espoir، رانا نستنى في حاجة ان شاء الله راح تشرق لي باذن الله. الحمد لله ديما رانا نقارديو l'espoir هذا، يجي نهار وراح تتريقل الدعوة ونكونوا bien وربي راح يفتح علينا. 5 سنين وانا نجري نجري نجري، وين كاين هكذا عفسه تفتوفه منا خيط شباب هكذا نروح نبدا نسقسي. وهنا اللي découvrit هنا يا خوتي، كيما حكيت لكم في الفيديو تاع البارح، الخيط هذا تاع les escrocs اللي تروح تقول له voilà راني نحوس كواغط كاش ما تعرف من يقول لك نعرف منا. يبداو يعرفوا، كيما قلت لكم، يعرفوا يجيبوها، يجيبها لك من ومن avocat يهودي منا، يعني يعرفوا يضربوا القيطاره. الخيط الاول اللي لقيت، لقيت واحد السيد رحنا ليه انا واحد صاحبي ل Saint-Denis، رحت ليه تلاقيناه بلي قالنا بلي كاين خيط صحيح في la préfecture منه من ب20,000 اورو. هو قال لي انا الخيط هذا ب15,000 اورو، انا تمد لي 5000 قهوة تاعي. سبحان الله، شوفوا 5000 اورو قهوه، باش ديروها في بالكم هذو الناس اللي ما يحشموش. انا شغل في هذيك ال période كنت عينيا معمي، كنت معمي معمي، شوف برك الوراق، شغل تقول لي وراق راهم كاينين في استراليا يقدر نروح نحرق ثاني لاستراليا ندير وراقي هناك. رحنا تلاقينا السيد هذاك، رحنا في الليل هكذاك تلاقينا في واحد القهوة في Saint-Denis، وصلنا ليه بدا السيد بدا يطيح خشين منه من على بالكم كيفاش يديروا. شوفوا وين خيط وين ما رحتوا لقيتوا بلي هذاك السيد يلعبها منه من يدخل لك les avocats، وخاصة اكدوا لي على هذه avocat يهودي تحتها، يقولها لك برك اهرب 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 راح يحشيها لك. بدا يحكي ويغني يغني يغني، وقلت له والحاجة اللي خلعني قال لي شوف الكواغط هذو عندك la durée تاعهم 10 سنين، معناها كارطه تاع 10 سنين résidence هنايا في فرنسا 10 سنين ب20,000 اورو، بالقهوة تاعو، بالخيط زعما ب15,000 والقهوة تاعو ب5000، 20,000. انا كنت معمي، قلت معليش peut-être منها نديرهم 10 سنين، peut-être نروح لكاش بلاد نبدلهم، نروح لايطاليا ولا البرتغال، parce que عندي une résidence permanente هنا في فرنسا، نروح للطليان هكذاك ما على باش كيفاش procédure صغيرة برك نبدلهم كواغط تاع الطليان. قلت معليش. كي بديت نسقسي يعني كيفاش يعني ديروا ال dossier وكيفاش منا، هو قال لي شغل السيد شوف كيفاش يعني واحد كي يكون معمي شوية هكذا ويروح معاهم بعيد ويحب يسقسي، شوفوا كيفاش قال لي وحنا نستناو ال préfet كي يخرج، شغل ال préfet باباه ولا وليد عمو، يستنى ال préfet يخرج vacances يهزوا المهم ما نحبش نحكي لكم التفاصيل، يعني مخكم يحبس. قال لي من ال préfet يخرج vacances كاينين اللي نعرفوهم هناك يخدموا من السيد هذا jamais شفتو jamais عرفتو، رحت شفتو خطره في حياتي كيفاش هضر لي، قلت هذا يعني غربال وراه من الغربال تاعو راه يفوت بزاف، ما ماشي برك شويه، راه يفوت كاع كذوبات كاع. وقال لي كاينين الناس داوهم et tout راهو معاهم، قال لي هذو الناس عندهم دراهم عندهم شكاره، c'est pour ça داروهم. انا شوف كيفاش سقسيتو، قلت وعلاش الناس هذو داروهم؟ على بالهم من 10 سنين يقدر يولي ما عندوش وراق، يقدر في 10 سنين خلاص لك هذاك titre séjour تاع 10 سنين تولي ما عندكش وراق. يعني انت تبدا تكون روحك في 10 سنين هذوك، وكي خلاص لك titre séjour تاع 10 سنين هذوك تولي à zéro. قال لي يا ودي هذو عندهم شكاره هكذا داروه بالعاني، هو l'essentiel جا لهنايا وبدا يحكي لي فيلمات وفيلمات وفيلمات. وانا على بالكم حنا les Algériens توسوسوا، تشوف واحد في وجهه تتوسوس له، نتمشى نتمشاو فيما بيناتنا في الطريق تخزر فيا نتوسوس لك. المهم فاتوا يامات فاتوا يامات وانا داير حاجة في راسي، قلت من المستحيلات السبع ندير وراقي هنايا في الغربة بذراري، نروح شغل نتزوج ندير ذراري ومن بعد ندير كواغطي من ومن هذه ما دخلتليش في راسي، ومن المستحيلات السبع راح نديرها. كاينين بزاف اللي يديروها، شغل الضمير تاعي انا ما يسمحليش. تكلت على ربي، وين كاين raison نصدم، وين كاين raison نصدم، وين كاين raison نصدم. après قلت يا peut-être بالزواج هكذا بالدراهم، على بالكم كيفاش راهم كاع يديروا تاوعنا هنا. لقيت روحي لقيت واحد المشكل كبير تاعي، انا دخلت لهنايا لفرنسا ما عنديش le cachet d'entrée كيما اللي يديروا escale، كيما اللي يجيو في البوطي، كيما اللي يجيو من الطرق. على بالكم ما عندناش le cachet d'entrée، ما عندناش الفيزا في ال passeport، يعني هنايا اللي تكون الحصله. حصلت في هذه النقطه، شغل شفت كاع صحابي داروا هذا الشيء الحمد لله نجحوا راهم bien وعاودوا تزوجوا، واحد دار وواحد الحمد لله الله الحمد لله. عندي بزاف صحابي اقسم بالله كي نشوف يعني هما شغل. جاو هنايا وكانوا يتقلقوا شغل، ونقول لهم معليش، بالعقل، بشوية بشويه، وتريقلاو كاع. والله العظيم نتفكر هذه برك، الحمد لله. دخلت في راسي هذه زعما تاع نتزوج بدراهم منه منه من، قلت زعما نريسكيها نولي البلاد. على بالكم كي تتزوج هنايا وما عندكش le cachet d'entrée وما عندكش الفيزا في ال passeport، راح يدومونديو لك تروح تتزوج في la mairie عادي، يمدولك livret de famille et cetera. وكي تروح تدفع ال dossier تاعك في la préfecture، يقول لك لازم تهود البلاد، لازم تهبط للبلاد باش تعاود تطلع ب visa d'installation. كاين واحد صاحبي ثاني هكذاك طاح في la période تاع الكوفيد، قعد 3 سنين في البلاد باش مدولو visa d'installation تاعو. شغل انا هذه برك اللي كاينه في راسي مخوفتني، تهبط البلاد. على بالكم الناس في البلاد كيفاش مخدومين، مهابل كاع، مهربين كاع، او رجعوه. عندي واحد صاحبي مسكين رجعوه للبلاد مسكين، الحمد لله عاود ولا لهنايا. هبلوه مساكن، كيفاش الناس كيفاش راهم يهضروا هنا، كيهبلوه، او رجعوه، او دار هذه، او سرق، او فوت 3 سنين 4 سنين ما دار والو. ورجعوا، الحمد لله كتب له ربي عاود رجع لهنا. وهذو كاع اللي كانوا يهضروا عليه راهم مازالهم في البلاد.